السن ذي سدرت حدور كيحوم ميت شروا غير السكورين ذا ذوذين يقيم ماشي ذا فود كيفود القوس يشفى ثير رصاصين ذا حلالاش يفسين سكوار جوم يوقاض يصوب غاينا سيه في لمان بلا ما يعاونيد ذا شرا الدرنوغ ذا شرا الدرنوغ ذا شرا الدرنوغ انا واسفلو على الدرنوغ القبايل راح تتساكويم راح تتدكلام حاشا ذي فلاكون يشوف على ارتفاث قرناك اليونيون في لا فورس بغي الدرنوغ النظام لا نغال زين لا نغال والله العظيم نغال ما نزمر نهضر انا يا ربي اش يدي قيماني يسمو ساكي لينيون ساو ترونس يشمد ورقاز رغوري يفيد ستة يخمي دا كاينه ستة تمار ياس بيان سور ستة تمار يروح الديني بلا ما ناوني دا كان يوان 3 5 تسمى بالفرد كيسني دنان بالفرد اللي قتشط بالفرد ناس ذاك الدنيا فغيس ياكي رحم باباك يعني كاشو تساقل ناس كذا هكذا ناس الغاشي اختار عند صن عند اكتشفن كون مازال يكون يتمر اتشظ يون اتشظ 3 اتشظ يزن اتشظ بالريض راح تشوكيم راح تخرث هذا الحد وذهون راح تشوكيم الغاشي بنا ندور بيضنا لا شغنا كالي الى بلانيت مارس كون مازال يكون يتمر سي grave on n'est pas contre l'islam on n'est pas contre l'islam منين جيك مي سي grave وزاف هدا غنسكر روست الالمان امريكان اسمركينه ما شاء الله اشو اسمركين ما شاء الله ماشي ضربي تدي خمنتينا ذي العابد ماشي خليقة الله اشو استمركين ما شاء فرنسا ما شاء المانيا ما شاء امريكا لو كان خليقة الله لو كان بقرة لو كان شافوا الناس بقرة في وزن 30 قنطار تصيك 200 لتر بارجو زين الدنيا ما شاء الله خليقة الله لو كان ذي العبد يسان 3 متر دوتور 3 متر دوتور يوزن صغار السني قنطار ونص دينا الدنيا ما شاء الله سادلة كل حاجة ما شاء الله وانتم وراه المشاء نتاعكم ماذا فعلتم وماذا صنعتم وماذا اكتشفتم ما شاء الله ما شاء الله راح تخترم راح تخدم راح ماشي ما شاء الله سي كرام ماشي ذا الدرويشين الدرويش او يا روح كي تشوف انت في قوس لعبه ذاكي وتراني مانسن بلوز انتيليكتوال فيا وتراني مانسن هذاك من الجنة الزوير نوية مي سي كرام روح تاكل مشي طوح دوقس ربي تخجر الميدان لو ديو ريغارد التيران وتخجر كاين هناك ما كاش منها وري تخجر ني غير اللبسه ني غير الناس ني ريان دوتو يتخجر مامي القران يدد ارحم من في الارض يرحمك من في السماء ماذا ارحمتم انتم انا وقع من في الارض ويدا ولكن يتقال من الكفار ارحموا لا فيواس في كورياس اتفرفر كينيا 700 بيرسون ابور دواوي لا بينيسيلين دوا الديابات شو سمث غتصدوعم كومام لو كان ماشي هنا مازال سيغيال الري بيان سور شو سمث مقار وقار احرصي ولا كاينا شو تشغر ذاك الروس تاكيو ما تصاظني وين اشي دينا لا ريبونس غوياز إناك سخرهم الله علينا يسخرني ربي غنخدم فلان لا هذا وكي ils ont détruit la société algérienne entière ils ont détruit la société algérienne كيف ولا الله كبلي مثلا كيف انا استخدم من مساكين لي جونيورون معنا وفانتي بورا اللي انت لو كان يدو فانتي بورا غلقنت باسكو سي ليكول سي ليكول الجيريان ربي وما وتصور الدوغرا د لونيون سون الجيريان وتصور غير 95% لكن شينا كاتب ياسين كون لينيورونس دوفيان لا نورم لا فيريتي كونتا دوفيان بيشي اي صغار الحلاوه ذي رحت تشاكم ربي اي نسلمن وكره غير الاسلام معنا اداو غاسفلو افيرين سلمناه عهد تيكلي ذير المسلمين اثوا شحال تدوين الا كنت قلعين ويذاك ورنسين ربي شرهن ولا ذي خدين عايشين شرقيا الدين يوزنوا زون تكتافين لا كنت كشيشين زعما تزاوين
زيغمان كلشي ذي الحشوة رنانا كلخ ذي حزين لا كتلاوين أكلخنا مقراناه سيس من دين وفنت كلش خبزة أسقوسن 2000 يا السامعين مازال غافلين صحة يا ربي صحة يا ربي إناس عايشين باللارج في بلاد الغافلين تخر كان لو مالي بروفون من المرض نوكي ماشي ذا الدروشين الدروش أسيدي ربي ذي لعناياش سيدي ربي il faut que الوقت هني ان تو فلاتور في او ديبون دو سيلوي كي ليكوت اولاش ديالنا الفلاتور يا با دو فلاتور ما يتهضر في الخمه يتهضر شريت الشنظاسيونس وي ما يتقرض قال فلان ويتقرر نمتي با اش الساقه ثقيل اش 2018 مازال عن ابي فلان قال ثورة ولاش ابي فلان قال عن ابي جوجل قال اكو يوتيوب اكو فيسبوك ما ويضر دني نور ذولك اش الساقه ثقيل اش الساقه لينيورون ثقيل وزاف ذاين راح تفونسي مشي طرح الجزائريين فقضيه ثمورتنا نحمل ثمورتنا ونفارات تفرق ثمورتنا نحمل كلش مي الحكومه إلا قد تفكوزم إلا قد تصغر الشعبيس تصغر البوبلينس يتغيظ الحال ماشي ذا الدرويشين دروش كومام ارمل مريفا كوينا ثقي الغاشي كبضن فونسي الغاشي تيمورا نظن ولا مسان عندك هاي لاسود مسان ميم با لا بوليس يكون ذاكي هو يا سيدي ربي مثلنا الى عنان الحكومه الجزائر اصغر الشعبين ما فضلت تقيم ذي الحكومه صغر السن تحكم الحق الحكومه تفتشون اكوني ونيا ومي صغرت الشعب ونا با بزوان دو نحكم صغرت الشعب نون اتفهم بيان با تحكم الحق ما صغر الشعب نون بيان انواك ولاش ولا رحنا ذي يحكي الشعب يغرى ثمورت ديفلوبي كلشي لا لاش الشعب يقرز الحكومه تقرز ماشي تسجنايم من الغاشي سواي النظام ناندز راه كاينين تسجنايم راون والله ما قرنك ثاره في ثقي كما لكن شينا ابن خلدون اذا عربت خربت واذا خربت لا تبنى اتفق العرب ان لا يتفقوا لو كان هذه اللي غتحكي مع كينيا لا لونغ عرب اتسرغ يسقاشوش لونغ ناسيونالي اوفيسيال تمازيغ كيف ايا والشعب الجزائر انا غارث لي لونغ دو سيونس سيمشي تسمني عن كينيا ماشي نسدي ثقلان بيجر انا ونديني اعطيكم الصحه غير ميد تسمح سم معنا فغير ثمورت غتقرد يا الجزائر ان شاء الله هتحلوض هتغلظ مزيكني هتجوجوك ذاتر النوض اكني نبغاك من والي اثمورا يلهن تشبوض ثروه مزايني تتمنى نكوني من شعل سفسيت نبغى سقا ثمور نبغى سيدي ربي اما انا الى قضي لي انيطا دو الدروا انيطا الحاق ثغار ثمور ثقيه ولا شويه يحسب نوايض سيدي ربي سلكا كيسيني وايت منقلات واحكي مور نسعار احكي من واه يا قثما يا قيمة يا مغفوني واه يا سيدي ربي ماشي ذا الدرويشين درويش اكون يهضر بي الحكام قاسة ثمورتنا الشعب هذي يقرز كلشي هذي يقرز افكس تمازيغ تاكني لاق ماشي تفكم ستين بودر دون لي زيو هذا تفكم من بعد استكمالا للسويفي استكمي زرما إلا قاستكم كلش لكن ثلاثة عرفت ما تبغى يعني ثمورث تقرز وتسيل راه شوال اما تشب القموش ما تشب القموش إلا ما تشب القموش إلا التيران دي هضران صحيتو في الامان.